single day. I'm gonna make something great. That's my way. معايا اقل من نص كيلو كنافه، حطيتها في الفريزر وفتتها 4 وحدات مانجا، كوبايه مانجا او واحده مانجا مخليه، ونص كوبايه سكر، نص كوبايه ميه، كوبايه ميه متلجه، كوبايه كريم شانتيه، نص كوبايه سمنه، ولبن بودر. اول حاجه بقى هنبدا بالكنافه. هنحط الكنافه في طاسه ونحط عليها السمنه وهنحطها على النار. هندخل الكنافة، هنقلب الكنافة في السمنة كويس، بحيث ان السمنة كلها، الكنافة كلها تشرب السمنة اللي عندنا. واحنا على النار اهو بظهر المعلقة كده هنفضل ندخل السمنة في الكنافة على نار هادية جدا. واحنا بنعمل الكنافة هنبدأ بقى نعمل باقي الحاجات. هنبدأ بالكريم شانتيه. هنعمل كريم شانتيه، كوباية كريم شانتيه على كوباية مية متلجة، دي تلج، قطع تلج. هنضربهم بقى لغاية ما تبقى كريمة. احنا هنعمل الكريم شانتيه والكنافه معانا على النار، فكل شويه هنبص عليها. يعني الكنافه دي هتستمر معانا لغايه اخر الوصفه. الكريم شانتيه ده البودر ده حلو، يعني مش محتاج سكر. فانت لو عندك الكريم شانتيه او البودر اللي انت جايباه ده مش حلو، ممكن تحطي نص كوبايه سكر بودر، على حسب. يعني ممكن تحطي كوبايه او تحطي نص كوبايه براحتك. اهو نفضل هنضرب فيها لغايه ما تبقى ايه بالقوام ده. هنحطها في التلاجة بقى لغايه ما نخلص، لغايه ما نحتاجها. هاي الكنافه معانا لسه على النار، هنفضل نقلب فيها كل شويه عشان ما تتحرقش مننا، عشان تدينا لون ذهبي كويس حلو. هنحط بقى نعمل السيرم بتاع الكنافه، نص كوبايه سكر على نص كوبايه ميه، على هنقلبهم كويس لغايه ما السكر يدوب. ده السيرم اللي هنطري بيه الكنافه. هنحط عليها اللبن، الكيس كله. اللي عايز يسقي الكنافة بشربات عادي مش مشكلة، بس دي عشان هتديها طعم، يعني هتبقى طعم مانجا. نحط عليها بقى مانجا المخلية. يعني احنا حطينا سكر ومية ومانجا واللبن. ممكن نضربهم في الخلاط او بالهاند بلندر. اهو خلاص يعني السكر كله داب. الكنافة لسه معانا على النار، هنفضل نقلب فيها ونخلي بالنا عشان ما تتحرقش. هنقطع بقى المانجا. هي المانجا دي مستوية خالص فاتقطعت مني. يعني لو عندك مانجا تتقطع كده مكعبات هتبقى شكلها احلى. انا بقى هقطعها شرايح. خلاص موسم المانجا بدأ، فهنبدأ نعمل كذا وصفة بالمانجا ان شاء الله. يعني ان شاء الله الفيديو الجاي برضو هتبقى حاجة على المانجا. هنقطع كل المانجا اللي عندنا اهي. قطعتهم قطع صغيرة، الشرايح قطعتهم قطع صغيرة عشان تبقى سهلة في الاكل، بس القطع الكبيرة هتبقى مش مريحة في الاكل. الكنافة لسه معانا على النار. اول ما تاخد لون دهبي حلو كده هنشيلها على طول. المهم اهم حاجه ما ننساهاش على النار عشان تتحرق بسرعه، وتبقى على نار هاديه. او ممكن تحطيها في الفرن، يعني ممكن تدينيها بالسمنه وتحطيها في الفرن وتقلبيها كل شويه. اهو سبتها بس تهدى، ما سبتهاش تبرد. يعني الكنافه يا دوبها هديت، بس هحط عليها السيرم ده اللي احنا عاملينه.
بس مش كتير عشان ما تعجنش، هو بس بطريها واديها طعم، بدل ما اديها شربات اديتها السيرم ده عشان يبقى طعم المانجا بس. اهو هنبدأ بقى ايه، نحط في البايركس ده. هنضغط، هنعمل اول طبقة. انا كنت هعمل كذا طبقة كنافة، طبقتين مثلا كنافة وطبقتين كريمة وطبقتين مانجا، بس قلت لا، هعمل طبقة واحدة. اهو حطيت الباقي، نضغط عليها كويس. بعدين نحط الكريم شانتيه الكمية اللي معانا كلها هنحطها على مرتين برضو، وافردها كويس. بس الوصفة دي خفيفة قوي يعني، هي حلوة في الصيف. انا مش حاطه لها سكر كتير، يعني هو نص كوبايه السكر اللي حطيتها في السيرم بتاعه الكنافه بس. والكريمه اصلا كريم شانتيه اصلا انا جايباه حلو، ما حطيتلهاش سكر كتير، هي خفيفه خالص. والمانجا مالحه فهي اما تيجي تاكليها هتحسيها كده خفيفه. هنوزع بقى المانجا على الكريم شانتيه. آه، اهو جميله. بس هنزينها باي حاجه عندنا، اي فاكهه عندنا. انا عندي فراوله هزين بيها. عملتها كده بس ما عجبنيش الشكل، هغير شكلها كمان. جربوها بالطريقة دي جميلة يعني، كمان اللي عاوز يحط بدل السيرم بتاع المانجا واللبن وكده يحط شربات، مفيش مشكلة. اهي شكلها، بالهنا والشفا. ان شاء الله الوصفة الجاية هتبقى حاجة برضو على المانجا.